بسم الله الرحمن الرحيم. أمن يجيب ايدك لي فوق، كل ما شلت ايدك وبان بياضي ابطيك فإن الله يستجيب الدعاء إن شاء الله. ايدك لي فوق. إلهنا شافي لنا مرضانا، اقضي لنا حوائجنا، سدد لنا خطانا، لا تؤاخذنا نسينا اخطأنا يا الله. اللهم انصر قواتنا الأمنية والحشد الشعبي المقدس وانصرهم على القوم الظالمين. اللهم رفعنا ايادينا بجوار مولانا ابي عبد الله الحسين، لا تجعل لنا ذنبا الا غفرته ولا مريضا الا شفيته. اللهم وفقنا لنصرة مولانا صاحب العصر والزمان، واجعلنا من اعوان وانصار والمستشهدين ما بين يديه. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلة برحمتك يا أرحم الراحمين. ايدك وياي. يا الله يا الله يا الله يا الله. الآن شرف النبي وأهلنا شيعة أمير المؤمنين، وبالأخص الذين لم يذكرهم ذاكر ولا شهداءنا، وبالخصوص المؤسسين لهذا المجلس، العتبة الحسينية المقدسة والعتبة العباسية المطهرة وما بينهما، إلى أرواح موتاهم. رحم الله من قرأ الفاتحة مسبوقة بالصلاة على محمد وآل محمد ثلاث بأعلى أعلى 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 أصواتكم.